السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير ويلقاكم هذا الفيديو مهنيين. جيتكم اليوم بهذا الفيديو عبارة عن مشترياتي البسيطة للمناسبات ولا الأعياد ولا أي مناسبة راح تقابلكم. أنا شريتهم عندي بإذن الله يا ربي مناسبة. حبيت نشري واش راه خاصني، حبيت نشري واش خصني لل service تاعي تاع القهوة. انا عندي service تاع القهوة، كانوا خاصني بزاف عفايس. على بالكم الواحد كي تكون دار جديدة و يخصوك بزاف عفايس، donc حبيت نشري واش راه خاصني. اول حاجة نتقاسمها معكم اللي شريتها، شريت porte-gâteau، شريت porte-cuillères، شريت porte-torchon، شريت تاني ترامس. شريت هاد ال porte-gâteau راكم تشوفوا فيها، هادي 80,000، راكم تشوفوا مازالها بالسعر تاعها. شريتها 80,000 بلا ما تطبقي طراشن، حطيهم directement داخلها، كي تبداي تسربي اطوي طرشونه ومديها. شريت هاد ال porte-gâteau 110,000، راهو يدير 110,000. انا شريت زوج منه، voilà 110,000، شريت زوج voilà صافي زوج ب220,000. شريت تاني هاد المغارف cuillères à café، شريتهم صغار، عجبني هاد الموديل تاع الورقة، يديروا 6 ب35,000، أنا شريت 12 ب70,000. شوفوا كيفاش جايين شابين متحوفين ما شاء الله. voilà شريتهم في ال doré، حبيت نجيب كلش في ال doré اللون الذهبي. شريت تاني هاد l'assiette، شوفوا هاد l'assiette 75,000، تقدروا ديروها هكا وحدها، sinon تبلاصيو لها هذوك اليدين تاعها. انا عجبتني بلا يدين، ما نكذبش عليكم، نفضل نحطها بلا يدين. Déjà يديها كي تحطيها فوق طابله يديها هذوك راح يشدوا لك شوية espace. شوفوا يا الشابة، بصح انا de préférence نحطها بلا يدين، دير 75,000 voilà. وكنت شريت تاني porte-cuillères حاملة المغارف، هذه simple، شريتها 85,000. كاين بزاف les modèles، انا حبيت هذه شغل ماشي مش كيفاش نقول لكم، ماشي بزاف فيها ال doré، ماشي simple، حبيتها عفسه simple. Voilà هادوما. زدت شريت معاهم ثاني ترامس، كانوا عندي ترامس انايا. على بالكم شوفوا نعطيكم نصيحة، ترامس باش تنجحوا فيهم لازم الزجاجة تاعهم تاع الداخل تكون حمراء، وفي الغسيل تاعهم غسلوهم بالماء سخون، بالاك وتمسوهم بالماء بارد. انا ترامس تاعي كانوا يغسلوهم لي بزاف بالماء بارد، donc surtout في المناسبات هكا شتي كي تغفلي على الحاجة ويد وحده ماشي يد وحده، donc كانوا يغسلوهم بالماء بارد ولاو ما يشدوش السخانه. حبيت نشري حاجة جديدة و moderne وماشي مطلصه بزاف بزاف، عجبوني هادوما. شوفوا هذاك ال cordon تقدروا تنحوه تستغناو عليه، تخلو غير فيها ال bouchon تاعها هذاك doré والقاعدة تاعها doré، والزجاج تاعها راكو شفتوه في الاحمر. شريتهم في زوج 490,000 وقيله ولا 500,000، والله ما نكذب عليكم. وكنت كملت المشتريات بهاد ال hachoir، كانوا تحرق لي ال hachoir تاعي وتحرق، كانوا زوج hachoirs تحرقوا لي في زوج، donc شريت هدايا 3 vitesses يدير 180,000. Voilà حجه وفرجه كيما يقولوا. هادو كانوا مشترياتي من الأواني المنزلية بأسعار جد مغرية. صدقوني هذا المحل يبيع كلش رخيص، محل راه في مدينة ولا ولاية البويرة، Promo Vaisselle Market، يبيع بزاف عفايس رخاص. انا كنت زيارة عند اختي واغتنمت الفرصة، كان داير promotion شريت عليه. وحبيت نشارك تاني معاكم مشتريات اختي. تاني كانت شرات هدية القلعة تاع service تاع الماء تاع الغازوز، شرات تاني اواني هذوما الفضي الذهبية. شوفوا هاد الكاس بزاف شباب عجبوني، انا ما لحقتش بهم كانوا خلاصو، هي كانت شراتهم قبلي. مع هاد القرعة شوفوا تحفة. شوفوا هذاك الغلاق تاعها ما شاء الله بالسنيوه هذوما. شوفوا ما نكذبش عليكم شحال خلصتهم، يا 380 الف بالسنيوه يا 450 الف، والله ما نكذب عليكم. بصح تحفة، كي حوست عليهم صبتهم خلاصو. شرات هذه السكريه ثاني الشابة، هذه السكريه normalement 120 الف voilà. وشرات هذا porte torchon، شرات porte-cuillère هذايا الشباب تاني genre سله، هذه شاتها وقيله 85 الف مع les cuillères. هي شات هاد les cuillères simples ثاني même prix 35 الف. وشرات هاد الموديل تاع شات 6 من 6 من، هادو تاني 35 الف. شرات هاد البقراج تاع لاتاي، هنا كنت ما لقيتلوش الغلاق تاعو، ما علاباليش وين كانت دايراتو. عجبني بزاف هاد البقراج تاع لاتاي، شوفوا simple ومتحوف جاي ما شاء الله. هذا normalement 250 شراتو، والله ما نكذب عليكم نسيت الاسعار، هي حتى هي نساتهم. شرات هذا ال porte-gâteau 70,000، وهذا ال porte-cuillère هذاك 70,000، وهذا تاني simple حبات تحطوا هذا كل يوم. porte-gâteau شرات هذا الموديل شراتو 85,000، normalement 85 كان يصولدي فيهم. هي عندها شحال ملي شراتهم، لحقت بهادو ما حبه حبه، donc جابت منهم بزاف شابين. وهاد المرة كانت شرات تاني هاد الكاس الستة كيسان مع القرعة تاعهم، وهاد الكيسان وحدهم. شوفوا انا عجبوني هاد الكيسان، بزاف شابين. السعر تاعهم والله ما نكذب عليكم 6، والله ما شفيت شحال. voilà، وهادو ما شاتهم 130,000. كانت هذه مشترياتي للعيد ولا أي مناسبة. أنا عندي مناسبة إن شاء الله على القارب العاجل نقول لكم شنوها. ما تبخلونيش بال j'aime وال partage مع أحبابكم وأصحابكم، والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. تهلاو لي في روحكم، وإلى فيديوهات أخرى. سلام.